خلال النوم. العضلات التي تتحكم في اللسان والجزء السفلي من البلعوم تجعل مجرى الهواء مفتوحا. إذا ارتخت هذه العضلات مجرى الهواء يضيق ويحدث الانسداد الجزئي، بما أن الهواء يسير في مساحة صغيرة جدا. هذا يتسبب في اهتزاز الأنسجة الرقيقة، مسببا صعوبات في التنفس ومنتجا صوت الشخير. لو أن هذه العضلات ارتخت كثيرا جدا، مجرى الهواء يمكن أن ينسد تماما، مانعا التنفس، على الرغم من أن محاولة التنفس تتواصل بعد فترة من الزمن، والتي يمكن أن تكون 10 ثواني أو أكثر. الدماغ يدرك أنه لا يتلقى ما يكفي من الأكسجين، وينبه الجسم على أن يستيقظ ويبدأ التنفس مرة أخرى. هذه الحركة يمكن أن تتكرر مئات المرات خلال الليل، متسببا في إزعاج هائل خلال النوم. هذه الانسدادات أيضا تزيد معدل ضربات القلب وترفع ضغط الدم، وفي النهاية يتعطل نظام الاستجابة الفوري لدى الجسم، ويظهر ذلك على شكل صعوبات كبيرة خلال النوم. خناق النوم المركزي هو الأقل شيوعا، ويحدث عندما يتوقف التنفس لكن مجرى الهواء يكون مفتوحا. هذا يحدث نتيجة فشل الجسم في التنفس بشكل طبيعي، تقريبا كما لو أن إشارة كهربائية تمنع الدماغ من جعل الجهاز التنفسي يعمل بشكل طبيعي. خناق النوم المعقد هو خليط لكل من الخناق الانسدادي والخناق المركزي. وحدة سباب للتنفس تقوم بنقل الهواء المضغوط والنقي عبر قناع أنفي صغير. ضغط الهواء هذا يعمل كما لو أنه شريحة هوائية، بحيث يجعل مجرى الهواء العلوي مفتوحا ويمنع الخناق. ورجعنا لكم من جديد وحول أسباب الشخير وطرق العلاج. يسعدنا أن يرحب ويكون معنا أكيد رئيس قسم الأنف والأذن والحنجرة ووحدة زراعة القوقعة الدكتور بمدينة الملك سعود الطبية الدكتور محمد عبد العزيز التويجري. صباحك دكتور محمد. وصباحك هلا وصباحك كذلك، وصباح أيضا الأخوة المشاهدين. وأتمنى أن نكون في الساعة الثانية من صباح السعودية ساعة ممتعة وتضفي شيء جديد للأخوة المشاهدين، وأتمنى أن يستمروا في مشاهدتنا ولا ينتقلوا إلى قناة أخرى، وأن يكونوا باصطحابنا خلال الفترة أو الساعة القادمة إن شاء الله. إن شاء الله أكيد. نعم. دكتور محمد، يعني مشكلة الشخير بيزعلوا الرجال مننا بس نفتح هذا الملف. عبد العزيز زعل مني لما تكلمت فيها، لكن بالنسبة ودراسات وضعت أنه الرجال أكثر عرضة لهذا الشخير. لكن في البداية قبل ما نسترسل ونتكلم عن العلاج والمشكلة، خلينا نعرف ما معنى أو مفهوم الشخير من الناحية الطبية. أحسنت. الشخير هو بتعريفه البسيط يستطيع أن نقول هو الصوت الذي يخرج من الحلق أثناء النوم نتيجة لاضطراب في حركة الهواء داخل الحلق. هذا تقريبا المختصر البسيط. ومن خلال هذا التعريف تستطيع أن تنطلق في قضية السبب المسبب أو الأسباب التي تؤدي إلى حدوث هذا الصوت، ومن خلاله أيضا التفرع بطريقة العلاج في كل مكان في أثناء مرور الهواء، سواء من ابتداء من الأنف وانتهاء بالحنجرة. نعم، كما ذكرت أن الرجال أكثر عرضة للشخير، بالعكس قد يكون هو أسباب كثيرة من الأمراض، أيضا أسباب كثيرة من الطلاق أيضا، لأنه كثيرا أحيانا يكون الإنسان عنده شخير فلا يستطيع الطرف الآخر أن يقوم بالنوم، فيكون أحيانا بداية انفصال ثم بينتهي بالموضوع في الطلاق. وهذه حقيقة مؤشرات توصل لهالدرجة يعني. نعم أكيد ما في شك. وهذا يعني يكمن وليس قضية الطلاق، إنما هذا موضوع اجتماعي. بالعكس قد يكون هناك تبعيات أخرى، أمراض طبية وأمراض قد تكون مضاعفات أخرى في أمراض القلب والضغط، وأيضا في قضية التركيز، وأسباب كثير من الحوادث قد يكون هو النعاس. لعلنا نتفرع في أسباب الشخير. أسباب الشخير هو لو كما دخلنا إلى التعريف هو مرور الهواء. نعرف أن النفس هو مرور الهواء من الأنف
ثم التجويف الأنفي والجيوب الأنفية، وكذلك البلعوم الأنفي، ثم البلعوم الحلقي، ثم دخول الحنجرة، ثم دخول الرئة. التقرير الذي أضيف أو موجود في التلفزيون الحقيقة هو يعني تقرير شارح ووافي ومبين أيضا لقضية وصول الهواء إلى الرئة. الموضوع يكمن ليس في النهار، إنما يكمن في الليل عندما الإنسان يقوم في النوم. وكما تعرفون أن النوم هناك ارتخاء لعضلات البلعوم واللهات، وهذا يؤدي أحيانا إلى أن هذه المنطقة تكون غير منقبضة أثناء النوم، لأن الإنسان يفقد التركيز، فيؤدي إلى اضطراب في مرور الهواء في المنطقة هذه، ما يحدث إلى صوت أو إزعاج أو الحقيقة هواء في مناطق ضيقة يؤدي إلى إزعاج وإلى لخبطة في النوم. ليس القضية واحدة فقط في الصوت، بل القضية في تبعيات هذا الصوت. كما تعرف أنه هنا يؤدي أحيانا إلى انقطاع الصوت أو انقطاع عفوا النفس أثناء النوم، وهذا يؤدي إلى تقليل نسبة الأكسجين في الجسم وتحديدا في المخ، مما يؤدي أحيانا إلى توقف التنفس في توقف التنفس، وما يؤدي أحيانا إلى الوفاة. الحقيقة لما نأتي إلى قضية أسباب هذه المرض، ابتداء من الأمراض من الأنف وانتهاء بالحنجرة، ممكن نقسمها إلى جزئين رئيسيين أساسيين. الجزء الأول أمراض موضوعية موجودة في الجهاز التنفسي العلوي. عيب خلقي مثلا؟ نعم، عيب خلقي؟ نعم هو الجهاز التنفسي العلوي، بمعنى ابتداء من الأنف والتجويف الأنفي وتجويف البلعوم، وكذلك إلى الحنجرة وإلى اللسان وإلى الفم. وسبب آخر رئيسي وهو مركزي من الدماغ. فكما تعرف أن النفس لما الإنسان ينام يستمر في النفس، وما يقوم به النفس هو الجهاز التنفسي أو جهاز الدماغ أو جهاز المخ، فيقوم بجهاز لا إرادي أو بحركة لا إرادية اللي هو التنفس، مما يؤدي أحيانا إلى أن هذا التنفس إذا قل الأكسجين في الجسم توقف هذا التنفس. فالسبب الرئيسي أو السببين الرئيسيين هؤلاء الاثنين. فنحن كأطباء أنف وأذن وحنجرة نركز على فقط قضية الأجزاء الطرفية. أما إذا كان السبب مركزيا فينصح هذا المريض بمراجعة أطباء الأعصاب أو أطباء المخ والأعصاب بمعرفة السبب ومعالجة هذا الموضوع. يعني احنا نقدر نقول انه مرض او هو طارئ او نعم. عارض. نعم. فقط مثلا ممكن واحد تعشى عشاء دسم. نعم احسنت. ومتخم. صحيح. او مجهد. بعض الناس ترى ما يشاخر الا اذا كان تعبان. نعم. صحيح. فهل احنا نعتبره مرض دائم مع الشخص او انه حاله طارئه لظروف معينه؟ أحسنت حقيقة، هذا سؤال ممتاز. القضية هل هو فقط يعني دائم؟ الحقيقة لازم نعرف أن الشخير هو عبارة عن عرض لأمراض معينة، بمعنى أنه هو عرض يؤدي يعني لابد من البحث عن المرض وعن السبب. يعني ما في أحد عنده موضوع الشخير هذا من غير سبب، لازم يكون عنده مشكلة لابد من السبب صحية. نعم. السبب الصحي الأول زي ما قلنا في البداية أنه إما يكون مركزي من الجهاز العصبي أو طرفي من التركيبة النسيجية الموجودة للأنف وللجيوب الأنفية وللبلعوم وللحنجرة. نرجع إلى قضية الأشياء الطرفية. فمثلا المريض عندما يأتي ويشكو من النعاس، وقبل ما نأتي في قضية السبب لماذا نبحث عن الأعراض، يأتي المريض أحيانا في مثلا يقول أنا أبحث دائما أنا عندي نعاس في الصباح، مثلا لما يكون الصباح دائما عندي نعاس، وأحيانا أكتشف بالأخير إني أسوق سيارة ثم أكتشف بالأخير إني أنا خارج السيارة، أو إنني حتى الساعة 11 صباحا ما زلت أحس إني متعطش إلى النوم، أرغب النوم مع إني نمت بشكل كافي، أو إني ذهبت إلى السرير في الساعة 8 مساء ولكنني عندما أقوم الصباح أجد أنني بأمس الحاجة إلى النوم. ففي هذه الحالة نحن نقوم بدراسة الوضع الطبي لهذا المريض، وفعلا نجد مثلا يقوم الساعة 8، لكن لو درست حقيقة وهناك ما يسمى بدراسة النوم اللي هي دراسة تركيز النوم وتركيز الأكسجين وأيضا ضربات القلب وتركيز قياس الضغط، كل هذه مؤشرات تثبت هل هذا المريض قام بالنوم بشكل كافي أم لا، لأنه يكون عنده نوم متقطع أثناء فترات النوم. وهذا يفسر قضية أنه أثناء الصباح أو أثناء يعني منتصف الضحى فيجد أن عنده بحمس الحاجة إلى النوم، أنه لم ما نام. نعم ما نام بشكل كافي. صحيح. أو بمعنى صح أن الأكسجين في الدم لم يصل إلى تركيز المخ يقوم بوظائف الأخرى الحيوية، ما وصل لدرجة النوم بالضبط. نعم، يعني بعد معنى أنه لم يكتفي. تعرف أن الإنسان الطبيعي هو يجب أن ينام من 6 إلى 8 ساعات يوميا، فهذا الشخص لم ينام 8 ساعات حقيقية ليلا.
في الليل برضه لازم. بالليل نعم، في الليل احسن شيء في الليل طبعا. لكن لما تسوي دراسه لو تجد انه لم ينم بشكل كافي 8 ساعات، انما هو نام باقل يمكن 6 او عفوا 3 أو 4 ساعات، لان كلها متقطعه، وقام فجاه في النوم يبحث عن الاكسجين، وهذا تعتبر خارج النوم. وهذا يؤدي احيانا الى ان الصباح يكون يحتاج الى النوم ويحتاج الى الراحه، ويؤدي احيانا النعاس. كثير من الحوادث احيانا تجد ان سببها ان هذا الشخص لم يقم بالنوم الكافي، وايضا لم يقم ايضا او لم ياخذ قدر كافي من النوم نتيجه هذا الشيء. خليني استوقفك هنا دكتور، موضوع انقطاع النفس وسط النوم. نعم. هذا له علاقه بالشخير؟ هو بعض الناس يقوم من النوم مفجوع نفسه مقطوع. احسنت. ايه لا علاقه بالشخير، ممكن اوصل الى مرحله يعني متقدمه في الشخير وينقطع نفسه. احسنت حقيقه. يعني الشخير هذا يعني هو زي ما قلت انا، الشخير هو عباره عن عرض. التوقف في النفس معناه ان الاكسجين قل في الجسم في الدم تدريجيا الى وصل الى درجه ان المخ لا يستطيع ان يحافظ على وظائفه، فيقوم جهاز التنفس العصبي بتنبيه بالبحث عن هواء، فيقوم بشكل مفاجئ بالبحث عن. تعتبر خطيره هذه؟ طبعا هذه خطيره جدا، ويعتبر لابد من معالجتها. ناتي على موضوع ما هي الاسباب الرئيسيه للشخير. الأسباب الرئيسية للشخير يمكن من التقرير اللي شفته الآن أنه فصل لك مجرى الهواء، فأي علة تصيب هذا المجرى تؤدي أحيانا إلى الشخير. قد يكون الإنسان في الصباح أو في النهار وهو صاحي يستطيع أن يقاوم هذا الشخير بأنه يقوم بعضلات منقبضة في اللهات، فيؤدي إلى أن الهواء يدخل بشكل مريح. المشكلة تكمن إذا الإنسان إذا كان في النوم يؤدي أحيانا إلى ارتخاء في هذه العضلات، وأحيانا إلى أن هذا الهواء يقوم بشكل يعني متقطع في الجهاز التنفسي ويذهب إلى الرئة بشكل غير مستمر. أحد الأسباب الرئيسية ولو فصلناها تفصيلا أحيانا زيادة الوزن، أحيانا أحد الأسباب التي تؤدي إلى الشخير. وكما ذكرنا أنه الرجال أكثر من النساء، لأنه تعرفين أنه والله ودي أنا أعرف السالفة هذه يا دكتور. نعم. ليش تعاني؟ ليش؟ هو معترض على فكرة عبد العزيز. ليش؟ نعم. التكوين الجسماني له علاقة. لا لأن تعرف إنه لأن الرجال بعضهم مدخنين. أحد الأشياء أنه تعرف أنه زيادة الوزن أكثر هو أنسجة شحمية أو دهنية، فتترسب في مناطق معينة في الجسم، أحد أماكنها الرقبة يعني أو مجرى النفس يعني. وتعرف أن الرقبة عبارة عن يعني نسيج من العضلات ويتخلله أنسجة دهنية، فأي زيادة في الوزن يؤدي إلى تضخم في هذه المنطقة، ومن خلاله يعني تضييق على مجرى النفس اللي هو بين البلعوم. أتكلم الرجل والمرأة كلهم، لكن المرأة في المنطقة هذه أقل دهنية. مناطق المرأة أكثر شيء تحت الجلد، شحوم المرأة والدهون في المرأة يعني. جميل. طيب دكتور محمد، خلينا نستغل وجودك معنا ونتكلم عن الأمور الحديثة اللي احنا شايفينها في الوقت الحالي، اللي هي اللصقة اللي تتحط على الأنف، والمدري الحين حطوا طلع شيء زي البريسز بينحط يقول لك تلبسه قبل النوم. ما مدى فعالية هذه الأمور في إيقاف الشخير؟ هي تعتبر طبعا إذا كان السبب عرف الحقيقة قبل ما نصل إلى هذه المرحلة، إذا قام الطبيب بفحص المريض وتبين له أنه مثلا الوزن الوزن معنا وقت ولا وقت يعني؟ لا تفضل. لا في أسئلة تجينا من كنترول. فإذا كان مثلا نعرف مثلا إذا عرفنا السبب مثلا الوزن، نقول مثلا إنسان قلل وزنك، وطبعا أعطيك من تجربة بسيطة، من أصعب الأشياء أن تقول لشخص نزل وزنك في مجتمع يعني كله سيارات وكله رفاهية وكذا، فنلجأ أحيانا إلى طرق أخرى بكشف الأنف، فيقوم طبيب الأنف والأذن والحنجرة بفحص مجرى الهواء ابتداء من الأنف وانتهاء بالحنجرة، وعمل أحيانا منظار للأنف، فإذا كان هناك مثلا اعوجاج أنفية مثلا. نعم خلينا مثلا تدريجيا لها دور؟ اكيد نعم. فاحنا نبدا مثلا من الانف، مثلا وجود مثلا اعوجاج في الوتيره الانفيه، الوتيره اللي تفصل بين الجهه اليمنى والجهه اليسرى لتجويف الانف، احيانا يعتللها بعض الامراض وبعض النتوءات اللحميه، فيؤدي احيانا تكون هي السبب للشخير، فالطبيب يقوم باجراء هذا التدخل الجراحي بتعديل الوتيره الانفيه. احد الاسباب يكون اثناء مثل الجيوب الانفيه فيها لحميات، وتطورت هذه اللحميات وذهبت الى او امتدت الى تجويف الانف، مما اغلقت مجرى النفس، فالانسان اثناء النهار يستطيع ان يتنفس من فمه مع انه مجرى غير طبيعي، ولكن في النوم لا يستطيع، فيقوم بالشخير بالطريقه الشخير. فطبيب الجراحه او جراح الانف والحنجره يقوم بازاله هذه اللحميات او النتوءات اللحميه الموجوده في تجويف الانف. احيانا يكون اسبابها حساسيه مفرطه، فيؤدي احيانا الى تضخم في قرنيات الانف، يعني بالكشف تجد انك تتعامل مع انسجه طبيعيه جدا في الانف اللي هي القرنيات الانفيه، لكنها
متضخمة جدا نتيجة للفرط في الحساسية والالتهابات المتكررة والتعرض للغبار والمحسسات، فأحيانا تؤدي إلى تضخم مما تؤدي إلى انغلاق في مجرى النفس، فهذا أحد الأسباب. فيقوم طبيب الجراحة الأنف والحنجرة بإزالة أو بتقصير أو بتضمير هذه الأنسجة ليجعل مجرى النفس أعلى وأكثر. يعني كل هذه الامور غير علاجيه، هذه جراحيه، تدخلات جراحيه، بس انه هذه الاشياء اللي هي طلعت بالفتره الاخيره غير مجديه. نفترض مثلا انك لم تجد لانه في سبب بيكون رئيس اصلا انا ما عالجته، لم تجد سبب واضح امامك الشخير، صحيح. لكن ما زال المريض او خلينا نقول ما صح الشخص المرافق مع المريض هو الذي يشكو من الشخير، لان المريض نايم حقيقه ما يحس بالشخير. فسوت له فحص كل الامور طبيعيه، فتلجا الى الاشياء يسمونها العلاجات التحفظيه، بمعنى انك تحط لزقه مثلا في الانف هنا في المنطقه هذه، وظيفتها ان تفتح تجويف الانف الى اعلى درجه معينه مما تزيد مرور الهواء في الجهاز التنفسي العلوي. احيانا يسوي مثلا زي ما تقول مثلا انه جهاز يركب في الفم، صحيح، وهو وظيفته تقريبا رفع اللهات شوي. تعرفين انت اللهات مثل ما شفت في التقرير التلفزيوني اللي هي عباره عن جزئين، جزء منها عظمي وجزء منها مرتخي، هذا هو اللي يسبب ازعاج احيانا اثناء النوم. فهذا الجهاز يقوم برفع هذا النسيج الى الاعلى مما يجعله اكثر شده واكثر يعني انقباضا، فما يؤدي الى الحقيقة موضوع ترى الشخير موضوع طبعا اجتماعي بحت، هذا اعتراف غير مباشر بالشخير. طيب دكتور فسر لي موضوع العلاقة الطردية. نعم. ما بين يعني كل ما زاد الإرهاق والتعب كل ما زاد الشخير. أحسنت. أنت تعرف أنه الإرهاق بمعنى أنك أنت أقحمت الجسم الإنسان وتركيز الإنسان وأعصاب الإنسان في شيء أكثر من طاقته، فيؤدي أحيانا إلى عمق في النوم شديد، يعني يرافقه العكس. طبعا هو تفسير النوم لا أحد يستطيع الآن يعرف تفسير النوم الحقيقة، لكن نعم. التفسير البسيط أنه هي النوم عبارة عن دوائر متكررة تتكرر كل ساعتين أو كل ساعة ونص، تكون في فترة من النوم عميق جدا جدا ويترافق مع الجهد البدني اللي يرفق في النهار. نعم. فكلما زادت العمق في النوم كلما صار ارتخاء العضلات أشد وأقل انتباها للعضلات القابضة. نعم. فيما يؤدي أحيانا إلى انقطاع في الأكسجين وهبوط في نسبة الأكسجين في الدم، ما يؤدي أحيانا إلى انتباه مفاجئ وإلى شخير شديد. جميل. طيب دكتور محمد، خلينا أيضا نتكلم عن وضعية النوم. نعم. في بعض الأشخاص إذا نام على ظهره فعلا بيحدث معه شخير حتى إذا كان ما بيعاني من مشكلات صحية. نعم. وإذا نام على جنبه والعكس. نعم. فهل وضعيات النوم ممكن أنه هي تؤثر على الشخص في عملية الشخير؟ أكيد ما شك فيه. تعرفين أنه الجهاز التنفسي هو عبارة عن الفك العلوي والفك السفلي وبينهم اللسان وأيضا الأنف والتجويف الأنفي اللي هو كذلك البلعوم الأنفي. نعم. كل المنطقة هذه في أثناء الإنسان الوضع الطبيعي اللي هو جالس أو واقف تكون كلها مع الجاذبية فهي نازلة إلى الأسفل، فمعطية مجرى إلى الهواء مناسب جدا يوافق مع احتياج جسم الإنسان. لكن أثناء نعم. النوم إذا الإنسان نام إلى الوراء قد يكون هو صاحي أو في بداية النوم يستطيع أن يتحكم باللسان إذا ما نام نومه صحيح، فاللسان يرجع إلى الوراء. أنت تعرفين مثل ما كان في صورة التلفزيون تقريبا بداية لما كانت الرأس على ورا، لما كان النوم على الظهر، إنه اللسان يرجع إلى الخلف ويؤدي إلى إغلاق كامل لمجرى التنفس. فإحنا ننصح أحيانا يكون النوم على الجنب، ومثل مصداق حديث الرسول صلى الله عليه وسلم يعني من السنة النوم على الجنب الأيمن، وهذا فعلا يؤدي إلى مرور الهواء بشكل يعني عفوي وبشكل بلا جهد ولا يرهق الجسم الإنسان أثناء النوم. تعرف أن النوم كل ما صار مريح جدا للجسم كل ما أخذ الجسم، وتقريبا هو الجهاز العصبي أكثر شيء أخذ أكبر قدر ممكن من الراحة لاستعادة النشاط في اليوم القادم، بيكون نشاط يعني ممتاز يعني. نعم. طيب دكتور، لو يعني أنا أقول لو كنت أنا شاخر مثلا. نعم. لو احنا نقول لو ايش؟ وأهملت العلاج فيما يخص الشخير هذا. نعم. وش المضاعفات اللي ممكن تتسبب لي بعدين في مشاكل صحية أخرى؟ نعم. هو طبعا تعرف انه لكل مرض يعني هناك مضاعفات. الإهمال يعني. نعم. كل مرض إذا ترك ويعني ولم يكتشف مبكرا، سواء إهمال من المريض أو لم يشخص مبكرا، كلها النتيجة واحدة، يؤدي أحيانا إلى مضاعفات منها أحدها مثلا
قد يكون مثلا لا قدر الله توقف النفس في فترة يكون هو مرهق جدا، وقد يكون يعني لا قدر الله يمكن يعني كثير من الحالات وجدت أنه مثلا متوفى أحد أسبابها توقف التنفس المفاجئ أثناء الليل. أحد أسبابها طبعا ارتفاع ضغط الدم. تعرف أنه ضغط الدم هو يعني عبارة عن عملية متوافقة بين ضخات القلب وبين الجهاز التنفسي، فعندما يكون هناك خلل في الجهاز التنفسي يؤدي أحيانا إلى ارتفاع في الضغط على أساس يعوض القلة في الأكسجين. تعرف أن الجسم الإنساني يحافظ، أو المخ الجسم يحافظ على الأكسجين في جميع خلايا الجسم بتركيز ثابت. صحيح. فعندما يكون هناك الأكسجين قليل جدا أثناء النوم يوافقه ازدياد في ضربات القلب وازدياد في قبضة القلب، وعلى مدى طويل يؤدي أحيانا إلى يعني إلى ارتفاع في ضغط الدم. أحيانا أحد أسباب عدم التركيز، تلاحظ بعض الأطفال أحيانا اللي يصابون مثلا بأمراض أو التهابات أو تضخم في اللحمية وتضخم في اللوز، يؤدون أحيانا يشتكون منهم المعلمين هذا الطفل لا يركز أو هذا الشخص لا يركز. لا يركز لماذا؟ لأنه لم يأخذ قدر كافي من النوم. أحيانا تلاحظ أنت بعض الأطفال وبعض الناس ممكن مجرد بس يجلس على كرسي مريح يغط في نومه مثلا صح. مستمرة. لما تحلل الموضوع تجد أنه أحد أسبابها يعني الشخير في الليل، أنه لم ينم بشكل كافي في الليل، ما يؤدي إلى أنه أحيانا لابد من أنه يستخدم أو لابد من معالجة هذا الشخص. نرجع إلى قضية المعالجة. الحقيقة المعالجة مهمة جدا. يعني عندما يشخص هذا المريض أو هذا الطفل أو هذا الشخص إلى أنه فعلا عنده شخير أو يشتكي منه طرف آخر، ففي هالحالة يعني لابد من التدخلات الجراحية إذا كان هناك تدخلات جراحية. إذا تبغون نتكلم على قضية المعالجة، لو نفترض مثلا انه مثلا طفل وجدت عنده مثلا يشتكي معلم عدم التركيز، عنده شخير في الليل، فيفحص الطبيب فيجد مثلا عنده لحميه مثلا، عنده تضخم في اللوز. اتوقع دكتور محمد يعني اهم نقطه او النقطه الاولى اللي هي نعرف انه عرض ولا انه سببه في مشكله صحيه. نعم احسن، هو عرض لمشكله صحيه موجوده لابد التدخل لها سواء طبيا او جراحيا. التدخين. نعم. نجي على موضوع الاسباب، الاشياء اللي تسبب من ناحيه سواء المشروبات او الماكولات. مثلا تقول انت الوجبه الدسمه مثلا في بدايه الحديث، التخمه مثلا تسبب الشخير، لانه احيانا يصير ارتجاع مثلا للمريء، ويؤدي احيانا الى احتقانات في الحلق، ويؤدي احيانا الى انغلاق في مجرى النفس والى ازعاج الى منطقه النفس، وبهذا الشكل عنده شخير. ايضا احد مثلا شرب الكحول، اللي يشربوا الكحول مثلا في الليل وجدوا انهم كثيرين الشخير لما يقف مثل الكحول تجد الشخير مثلا يقل. ايضا هي استخدامات خاطئه صراحه. هي شكل اكيد التدخين لانه يقلل التركيز ويزيد الى احيانا الى كرات الدم الحمراء، وبهالشكل هذه يعني يؤدي احيانا الى الشخير. ايضا هناك اذا عندما انا اتكلم على الاشياء التي ممكن معالجتها وتستطيع ان تعالجها، يعني يمكن انت قلتي مثلا الاجهزه هذه او الجهاز مثلا اللي يسمونه المضخه الهوائيه اللي توضع في الشخص، هذه التي لا يمكن ان يعالجها الشخص، لكن كثير من الحالات يستطيع طبيب الانف والحنجره ان يعالجها وان يتدخل فيها جراحيا. فعندما مثلا يقوم طبيب الانف والحنجره بكشف مثلا على المريض ويجد عنده مثلا اللهات مرتخيه واللوز متضخمه واللسان كبير مثلا وفي لحميات بالانف وفي هذا كل الطريق معناه مغلق، اذا كانت هذول كلهم موجودات فمعناه اذا هذه الاشياء كلها موجودات فما لابد ان يزيل هذا المجرى الهوائي ويؤدي الى تسليك للهواء بذات اللوز او بذات اللحميات وتسليك الهواء. نعم. دكتور محمد سعدنا بوجودك معنا. الدكتور محمد التويجري متحدثا عن مرض الشخير. أحسنت. ولو اني الان لست مقتنعا بما ذكرت في خصوص موضوع الرجل والمرأة. مو معترف بالدراسه عبد العزيز. ليش؟ ما ادري، احس انه عشان في بايسز في تحيز. وقفنا الحين. لا يعطيك الف عافيه. عموما شكرا جزيلا لك، نلتقيك ان شاء الله في فقرات اخرى في برنامج صباح السعودية. شكرا يعطيك الف عافيه.